أن الله يبدل دموعك دموع الحزن دموع فرح. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يلملم شتاتك وأن يعطيك حتى رضاك يا رب يا رب يا رب. إني صائما لوجهك سبحانك في هذا المكان، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو استأثرت به عندك في علم الغيب أن كان لي دعوة مستجابة في هذه اللحظة. اللهم إني أسألك أن تجبر اللهم اجبر بخاطر كل من يشوف ويسمع وهو مكسور الخاطر. اللهم